السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد على القناة. نتمنى تكونوا في صحة جيدة نتوما والطيور ديالكم. الموضوع ديال اليوم ان شاء الله غادي نهضروا فيه على بعض الاخطاء اللي كيرتكبها المربي مع الطيور ديالو. الشيء اللي كيؤدي انه ما كيستافدش من الانتاج ديال الطيور ديالو. اذا على بركه الله غادي نبداو. عندنا اول خطا كيرتكبه المربي خاصه الا كان مبتدئ هو كثره تغيير المكان ديال القفص. كتلقى المربي باقي جديد كيبدا كل مره كيحط القفص ديال الطيور ديالو في شي بلاصه، ما كيخليهمش مرصين في بلاصه واحده، وهذا راه خطا. خص ديما القفص ديال الطيور ديالك تحطو في بلاصه واحده، تشوف واحد المكان اللي يكون مناسب وثابت، يعني يبقاو تما فيكس. انت قبل ما تشريهم حاول ما امكن ترسي لهم واحد البلاصه اللي يبقاو فيها فيكس، ما تحركهمش منها. من طبيعه الحال خص هاد البلاصه هادي ما يكونوش فيها عاوتاني بعض الحركات مثلا فجائيه، يعني يتم بنادم مثلا دايز من تما ولا حاول ما امكن تختار ان هذيك البلاصه تكون عاليه ياك، وما تكونش فيها الحركه بزاف، حيت كل ما كانوا الطيور ديالك ترونكيل كل ما كان مزيان. اذا عندنا الخطا الاول اللي هو كثره تغيير المكان ديال القفص. عندنا الخطا الثاني اللي هو كثره مسك الطائر. كتلقى مثلا كما قلنا المربي باقي مبتدئ كيبدا كيشد الطيور ديالو بزاف، وهذا خطا. حاول ما امكن ما تشدش الطيور ديالك نهائيا الا الضروره بحالاش مثلا الا شتي انه مثلا عنده شي مشكل مثلا في شي جناح، او مثلا شكيتي فيه مثلا راه مريض بالاسهال وبغيتي تاكد، ولا ديك الساعات يمكن لك تشدو. اما تشدو بدون السبب فهذاك راه خطا. واللي من بعد غادي تلقى مثلا الطير بمجرد انك مثلا كتقرب القفص هو غيبدا يهرب منك. يعني حاول ما امكن انك ما تشدش هذوك الطيور، خليهم ساكن ترونكيل، ومن الاحسن خليهم عليك ترونكيل ما تشدهمش الا للضروره. اذا قلنا هذا هو الخطا الثاني، هو اللي هو كثره امساك الطائر باليد. عندنا الخطا الثالث اللي هو كتلقى مثلا المربي كيخلي الضوء ديال الغرفه فين حاط دوك الطيور مشعل مثلا حتى ل 11 ديال الليل 12، يعني لواحد الوقت اللي متاخر في الليل، وهذا راه خطا. علاش؟ حيت هذاك الطائر مسكين راه عنده واحد الوقت ديال الراحه اللي خصو يرتاح فيها في الليل، خصو ينعس فيها باش يرتاح، خصو ياخذ واحد الوقت كافي من الراحه. يعني وراه معروفه الطيور بمجرد ما كتغرب الشمس راه خصهم ينعسوا. يعني صافي حتى توصل الوقيته ديال الغروب الشمس، صافي سير للبيت اللي حاط فيه هذوك الطيور وطفي عليهم البوله وخليهم ينعسوا يرتاحوا. هذا بالنسبه للفتره ديال الاضاءه. كتلقى كما قلنا المربي كيعطيهم واحد الفتره ديال الاضاءه اللي طويله. عندنا الخطا الاخر اللي هو صغر الحجم ديال القفص. كتلقى المربي مثلا عنده واحد الكوبله مثلا ديال البادجي ولا ديال الزبره، ويمكن ما بغا يكون النوع ديالها، كتلقى مثلا حاطها في واحد القفص اللي صغير، المساحه ديالو صغيره. وحنا كما قلنا سبق وقلنا في الفيديوهات اللي قبل، الطير ديالك كل ما عطيتيه واحد القفص اللي المساحه ديالو كبيره كل ما غادي يكون مرتاح، وبالتالي الانتاج ديالو غادي يزيد. يعني حنا كنعطيكم بعض مثلا القياسات اللي مثاليه، مثلا الطيور الزبرة ولا طائر الباجي، ولكن كما قلت لك كل ما زدت على دوك القياسات وكل ما عطيتي مساحه اكبر للطائر ديالك كل ما كان احسن، وكل ما غادي يزيد الفاعليه ديالو والانتاج ديالو. اذا هذا الخطا بالنسبه للحجم ديال القفص. قلنا كيديروا في واحد القفص اللي الحجم ديالو صغير. عندنا ايضا كتلقى مثلا وجود القطط في المنازل. كاين مثلا الناس اللي مربين القطط في المنازل، وهاد القطط كيشكلوا ازعاج كبير بالنسبه للطيور، خاصه الا كانوا قراب للارض. داكشي علاش في الاول قلت لكم حاول ما امكن الطيور ديالك تحطهم في واحد البلاصه اللي عاليه. كنهضر لك في حاله الا كنتي حاطهم مثلا في واحد المراح ولا، اما الا كنتي حاطهم في واحد البيت بوحدو وكتسد عليهم فديك راه احسن. بالاضافه كتلقى عاوتاني الازعاج ديال الاطفال الصغار. داكشي علاش حاول ما امكن ان الطيور ديالك يا اما تعزل لهم مثلا واحد المسرح، مثلا تكون عنده واحد الباب، يعني ما يدخل تما لا الاطفال لا شي قط لا دري صغير لا حتى شي حاجه، ولا ديرهم في واحد البيت من الاحسن. وتا كاع مثلا الا درتيهم في واحد القفص وبغيتي تحطهم في وسط الدار، ولا حاول ما امكن تحطهم في واحد البلاصه اللي تكون عاليه اللي ما يوصلهاش القطوط والدراري الصغار. اذا عندنا بالاضافه انك تلقى مثلا كيحط القفص في واحد المكان اللي درجه الحراره ديالو غير مناسبه، بحال مثلا كتلقى درجه الحراره مرتفعه بزاف او لا منخفضه. مرتفعه بحال بزاف، بحال مثلا كتلقى مثلا حاطو في واحد القفص في واحد البيت
اللي مثلا في الغروب ديال الشمس كضرب تما الشميشه، وبالتالي كترتفع بزاف درجه الحراره ديال داك البيت، وبالتالي الطيور راه غادي يعانيو لك من الاجهاد الحراري، وهذا راه مشكل اللي يقدر لا قدر الله يؤدي للموت ديالهم. هذا بالنسبه لارتفاع درجات الحراره. ولا كتلقى مثلا حطهم في شي بلاصه اللي بارده بزاف، انت حاول ما امكن انك تحط الطيور ديالك ولا القفص ديالك في واحد البلاصه اللي تكون فيها درجه الحراره معتدله، يعني ما تكونش مرتفعه بزاف وما تكونش منخفضه بزاف. كاين عاوتاني واحد الاشاره ديال واحد المكان اللي اخطر بلاصه انا كنشوفها في الدار بالنسبه للطيور هي الكوزينه. ما عمرك ما تحط الطيور ديالك ولا القفص ديال الطيور ديالك في الكوزينه. علاش؟ حيت في داك المطبخ ولا في ديك الكوزينه راه كيكون تما البخار، كيكون غير داك البخار ديال الكوكوط ولا بزاف ديال الحوايج، هذا الا استنشقوه الطيور راه يقدر يقتلهم. المهم ما عمرك ما تحط الطيور ديالك في الكوزينه. هذه نصيحه لوجه الله باش تحافظ على دوك الطيور ديالك مساكن وما تديش منهم الذنوب. ما عمرك ما تحطهم في الكوزينه. عندنا ايضا عدم التنويع بالطعام. كتلقى مثلا المربي كيعتمد على الخلطه ديال الحبوب فقط، وكاين المشكل فين كتلقى مثلا حتى دوك الحبوب ما كيخلطهمش. كاين شي بعض المرات كتلقى كيعطيهم مثلا غير الفرانس بوحدو، ولا المهم ما كينوعش ليهم في الحبوب، وهذا راه مشكل. يعني اما كتلقى كيعتمد غير على الخلطه ديال الحبوب، اولا كتلقى يعتمد على نوع ديال الحبوب واحد، هذا راه مشكل. حاول ما امكن انك توفر للطيور ديالك واحد النظام غذائي متوازن. شنو كنقصدوا به؟ يعني الطير ديالك كيستافد من جميع الاحتياجات ديالو، من الفيتامينات، البروتينات، الكالسيوم، اي حاجه يقدر يحتاج ليها. يعني اعطيهم الخلطه ديال الحبوب، وما تنساش الاملاح المعدنيه والكالسيوم اللي سبق لنا هضرنا عليهم في الفيديوهات اللي فاتوا، اللي كيتواجدوا في عظم الحبار او السيبيا. بالاضافه للخضار والفواكه، ما تنساهمش الخضار والفواكه حتى هما مهمين. كان هذا بالنسبه للنظام الغذائي. بالاضافه كنلقاو الخطا الموالي اللي هو كتلقى المربي ما كيعطيش وقت كافي للطير باش يرتاح. كما قلنا مثلا قلنا قبل انه مثلا كيخليه حتى ل 11 ديال الليل عاد كيطفي عليه مثلا الضوء، ولا مثلا كتلقاه مثلا كيشعل عليه الضوء بكري. مثلا الطيور نورمال امتى عاده امتى كتفيق مع الشروق ديال الشمس، هو كتلقى مثلا كيشعل عليه الضوء بعدا مع 3 الصباح ولا الجوج. هذاك راه مشكل. ديك الوقيته راه كيرتاح فيها، خصو ينعس فيها باش يرتاح. يعني حاول تلتزم بواحد التوقيت معين. كما قلنا الطيور راه كينعسوا مباشره من بعد الغروب ديال الشمس وكيفيقوا مع الشروق ديالها، هذا هو التوقيت ديالهم. عندنا ايضا كتلقى الاصوات المرتفعه، بحال مثلا كتلقى شي واحد حط مثلا داك الطير ولا داك القفص معاه في البيت، كيكون عنده مثلا شي باف ولا كذا، وكيطلق الموسيقى بواحد الطريقه اللي فجائيه وبواحد الصوت مرتفع. هذا راه مشكل. داكشي علاش حاول ما امكن الطيور ديالك دير لهم واحد البيت بوحدو، وتا كاع مثلا الا بغيتي تطلق الموسيقى ولا ما تلقاش بشكل مفاجئ وما يكونش الصوت ديالها مرتفع، حيت هذا الشيء يقدر ياثر لك على الطير ديالك. بالاضافه كتلقى مثلا المشكل واحد اخر، خطا واحد اخر، هو كتلقى مثلا كيفيق الطير ديالو بواحد الطريقه اللي فجائيه، مثلا بواحد الصوت مفاجئ. كما قلنا مثلا كيكون معاه في البيت ياك كيكون داير ليه القفص ديالو في البيت معلق في واحد البلاصه، شويه كتلقى التليفون مثلا كيصوني لي مثلا مع 5 الصباح ولا مثلا 4، الطير باقي ناعس. تما راه كيفيق حتى الطير كيفيق، يعني كيفيق بسبب ديال داك الصوت المفاجئ ديال الهاتف. هذا راه مشكل. المهم علاش كنقول لكم حاولوا ما امكن تفادوا ان تحطوا معكم الطيور ديالكم في نفس الغرف النوم ديالكم. حاولوا ما امكن ديروا لهم واحد المسرح خاص بهم ولا غرفه خاصه بهم. بالاضافه اخر خطا هو الغياب ديال النظافه. والنظافه راه عامل مهم اللي كيحافظ على الصحه ديال الطيور ديالك وكيضمن لك الانتاج، كثره الانتاج ديالها. النظافه راه عندها واحد الدور مهم في التربيه ديال الطيور. كتلقى مثلا ما كيغسلش القفز مثلا على الاقل مره في السيمانه، ما كيغسلش الشرابات والوكالات. هذاك راه مشكل. واللي بالاضافه لهاد المساله ديال التنظيف راه يقدر داك شنو سميتو داك الطير ديالك يقدر يتصاب بامراض اللي شنو السبب ديالها؟
داك شنو سميتو، داك البكتيريا اللي كتبقى ماشيه في داك الشرابه ولا في داك المأكل، يعني دائما. ولا كتلقى مثلا كياكل من الفضلات اللي كيبقاو تما في الارضيه ديال القفص. يعني دائما النظافه راه حاول ما امكن نديروا مثلا واحد البروغرام ديال انه مثلا العش او لا مثلا القفص ولا المسرح ديال الطيور ديالك تبقى تنظفو مثلا 2 مرات في السيمانه، مثلا نهار الخميس، مثلا في الوسط ديال السيمانه ولا الاخر ديالها. المهم على حساب الوقت اللي عندك نتايا. المهم على الاقل مره في السيمانه خصك ضروري تنظف ليهم يا اما المسرح ديالهم او لا القفص ديالهم. كنظن اننا وصلنا لاخر الفيديو. كنظن هادو هما الاغلبيات الاخطاء اللي كيرتكبهم المربي مع الطيور ديالو، اللي من بعد يقدر يتسببوا في مشاكل ولا قدر الله يقدر يؤديو للوفاه ديال الطيور ديالو، او لا ما يستافدش من الانتاج ديالها او لا من التغريد ديالها. حيت هاد الاخطاء بالنسبه مثلا للطيور المغرده بحال الكناري يقدر تسبب ليه في انه يتوقف على التغريد ويدخل في مرحله ديال تغيير الريش. وبالنسبه للطيور الغير مغرده بحال مثلا الباجي ولا مثلا الزبرة، يقدر مثلا تؤدي الإصابة ديالها ببعض الأمراض، ولا قدر الله كاين حالات فين كتوصل للوفاة. حتى باش تفادى المشاكل حاول ما أمكن تفادى هاد الأخطاء هادو اللي ذكرناهم من قبل. كنظن أننا وصلنا لآخر الفيديو. كنتمنى أن هاد المعلومات اللي كنقدمو لكم تفيدكم نتوما والطيور ديالكم باش تحافظوا على الصحة ديالها، وثانيا باش تستافدوا من الإنتاج ديالها. إذا موعدنا في فيديو جديد إن شاء الله، مع معلومات جديدة وموضوع جديد إن شاء الله. وما تنساوش إلا عجبكم هذا المحتوى تخليو واحد لايك واشتراك وبارطاج الفيديو باش لا فيديو توصل لأكبر عدد من الناس. شكرا وإلى اللقاء.